الاساتذة ما غاديش يعقلوا على التلاميذ هذا العام، والنتائج ديال هذا العام كارثيه، ونسبه كبيرة هذا العام غتضوبل. كمل معايا الفيديو حتى الاخر باش تفهم كل شيء، وما تنساش تقول لي المستوى الدراسي ديالك وشحال جبتي في النتيجه، ولا مازال ما شديتي النتيجه. قول لي هادشي في التعليقات وخلي معاك واحد المتابعه، clique على متابعه بالرجوله، ما خسر والو. كما عارفين ان هذا العام في الدورة الاولية كانت مبلبله بين الوزارة والاساتذه، وما كاين غير الاضرابات اخوتي. كاين اللي كيقول هذا احسن عام صراحة ما قريناش فيه والحمد لله، وكاين اللي كيقول هذا العام ضيعنا بزاف وفي اخر السنة حنا اللي غناكلوا الشح. وهذا الشيء اللي شفناه في النتائج ديال هذا العام، بزاف ديال الناس ما فهموا والو في الدورة الاولية، وملي شافوا النتائج ديالهم قال لك بصح ما فهمنا والو. انتم كتشوفوا النتائج، وحتى الاساتذة ما تعاملوش مع التلاميذ ديك التعامل. ودابا غادي نوجه رسالة للاباء والامهات. شوف صراحة التلاميذ ديالكم هذا العام الدورة الاولية ما قراوهاش وما فهموا والو، ما فيها باس تكون نقطة هابطة شي حاجه، وفي الدورة الثانية يزير راسو، حيت الدورة الثانية حاسمة، هي اللي غتقول لك واش غتعاود العام ولا.